السلام عليكم شباب، وياكم عبود. اليوم جبت لكم برامج يسوون root للجهاز. هذا البرنامج الأول هو اللي يسوي ال root، وهذا الثاني برنامج يتحقق من ال root. راح اخلي لكم الرابط مال البرنامجين بالوصف مع الفيديو. اول ما راح تنزلهن تثبتهن، تدخل على اول واحد راح يطلع لك هنا يظل يعد لل100 ما اعرف شقد، وهذا راح يخلي الجهاز بي root. ما راح يطلع لك هاي، هسه هذا الشكل تطلع. راح تدخل على هذا البرنامج، هنا يطلع لك رصاصي طبعا. هنا اشوفوه اول شي تضغط عليه راح يصير هيجي صح، جهازك صار بيه root. ماشي حبايب قلبي، شكرا لكم، وياكم عبوسي.